السلام عليكم الإخوة الكرام. الفينومين هذا اللي صار هنا في السيارة هذه وين مثل الفينومين اللي كان عندنا في ليكام هذوك يهبطوا لي بوصور، مع انه هذا الليكام يعني ما توشاوش، يعني ما خلاوش اثر. لهذا ديما كي نشربوا الزيت هنا هكذا كحله ياسر نعرفوا باللي الاخرين دي سوباب كاينين دي سوباب اللي مهمش يغرقوا. لهذا نعاودوا نجورجيهم من دارا وجديد كاملين من طرف للطرف ا زد دو ا زد نجورجيهم ونشوفوا الاخراتونس اللي قاعده ما بين ليكام ولي بوصوار. تشوف لي على كام جديده ربي يبارك مش ممحيه البوصوار كيف ما فيهاش حتى ضربه هنايا يعني، ولكن تحاول لارتونس تلقاها قليله ياسر، يعني قليله هذه كيما هذه 02 وهذه 00. وهذا ما كان اختلاف، هو اختلاف يصير يعني ما يبقاش على الحال على كانه عليه. ولكن هذا اللي بقى لارتونس تاع كبيره بزاف هذا في 040. المشكل تاعو اين؟ شوف الفنجال تاعو كيف تكل. شفت الفنجال كي تكل، يعني كي تكل الفنجال الكاس تاعو هذا كي تكل وتهبطو هنا تسيب هنا ونطيرو هنايا توصل حتى ل 75. شوف هنا شحال هابط، وهنا ها عندك طالع هذا ما بين هذا وهذا الاخرين طالعين، هذا هابط. يعني هذا تقول راه مليح راه الاخر هو لا هو المشكل كان ثم يعني يغلق روطار ويفتح روطار، غلق انه يغلق، ولكن يفتح روطار. كي يفتح روطار يعني راه كي يكمل الدور نتاعو هذا باش يفتح، لهذا يصير له المشكل هذا. هكذا وثانيك نوري لكم لاكام اللي كانت راكبه فيه، يعني باش تعرف باللي ماشي لاكام سي با اون ريفيرونس اللي تشوفها من فوق متاكله، يعني سي بون راهي توشي، يعني يقدر راح يسكر وما توشاش، ويقدر انه الكاس كلا يعني وما لاكام ما توشاتش. لهذا لازم ديما فيريفيو نحو نوزنو بلا جورجيو بهذيك لا جورج اللي عليه جورجيو كيسان كاملين، ونديرو ثانيك ان كروكي كيما هذا وندرسو عليه نلقاو هذا الدبل زيرو، هذا الدبل زيرو هذا اللي كان مشكوك فيه، هذا يوصلنا ل 40 45 75 نهار يضربنا طلع لقيناه مفتوح. ثانيك نعرفوا بلي الاخر موش ريفيرونس بلي راه عندك جديده ما شاء الله. تشوف هكذا جديده مازال ما تكلتش مع انه غلقت. هكذا ان شاء الله نشارككم بعد ما تغلق ونكملوها وتنوض ثاني شابه وما شاء الله ونهضروا. السلام عليكم. خويا هنا واش رانا نديرو سي محمد؟ لازم نديرو الكراج تحتاني. داكور. هكذا لازم الكراج تحتاني، لازم هذه البوان هذا البلو يطيحنا الجون يطيحنا التيطون جون يطيحنا مع البوان بلو يطيحنا مع الترو تاع الاش بي. هكذا داكور باش نعاودو كي نركبو الكراسه بعد ما خدمنا ركبوا لي كامب ونوسيوها بعد ما خدمنا لها الاخرين نفيريفيهم كيسان ندورو قبل ما نفيريفيو ما نبقاوش حصل. هكذا وهكذا واش نديرو راه تشوف اصبر هكا ماشي شوف لكم دوك بعد اللي طيحنا البوان هذا وين بلو. هكذا البوان اللي مديرينو مع التيطون هذا وين بلو. شوفي باسكو عنده كاين كولور ديفيرونت على هكا باش تبان لا كولور بلو ديفيرونت على لا لاشين. هكذا والجون راهي تحت ما تبانلكش. هذا الاش بي. داكور سي بون دوك هنا كي دير هاك او حبس تعاود ترد او بلوكا معايا. اوكي حنا واش نديرو حنا دوك هنا راح نفيريفيو البيستون اللي بعد ما فيريفينا شكون هابط شكون طالع. صبنا الاول طالع بيان سور هكذا الكالا جايه طالع. الدوزيام هابط. دونك هذه الخدمه اللي خدمنا هنا باش نسيريو حنايا باش لاكام تهبط ليبرو ما فيها والو. لازم واش نديرو نعاودو نحو هذا تاع الاش بي من بعدو ونعاودو نركدو شويه اللور او ضويتم. سي بون هكذا كافي. علاش باش كي نزيرو الاش بي نظنوا بلي ما كان حتى سوبابا تهبط توشينا. داكور خلينا نروح نزيرو لك بروحنا تاع الاش بي ونعاودو نرفدو من دار جديد القيس هذا الاول اللي نحيناه هذا لي تروا وهذاك السانكام اللي كان عندنا ديفيرون. اوكي تو هنا نلتقي. شكرا اخوان الكرام. بعد ما قمنا بالعمليه اللي ورينا لكم في الذكريات سابقا انا نقصنا دون لا طويل وصلنا لاكام الفاستي هذا الموتور كاينو يعني يتغير الظن نتاعو يعني يدور رايق. هكذا
هذا الجميع اللي يخدم الطرا يفيريفي اي ميكانيسيان ولا يفيريفي احسن ديما يفيريفي، لانه الحمد لله بعد الانتهاء من الريكتيفاسيون تاع لي باستي او الموتور فايض والله يبارك ما شاء الله يعني قانون. دونك عنده الوقت يعني وين كيدخل الهواء والقانون تاعو مدروس وين كيخرج الهواء من لي شاطمون يعني الحمد لله. مش كما كان من قبل يعني كاين اللي مغلوقين كاين اللي هابطين كاين اللي مسكرين يعني ما يقدرش يجبد وما يقدرش يخرج، لانه هذا الموتور يبدا يترجي توفي.